الغوالي والعزاز منورين اليوم. هذا الشعب الحلو. لا لا لا، اقسم بالله يخوفون. ذوبت قلبي بمحبته. حيدر، مساء الخير. مساء النور. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. والله ما متفقين على اللبسة. هي من واحد. انتظروا لقائي ويا حيدر طائي. شيء أكيد. على قناة العراقية، حلقة تجنن لازم تشوفوها. انتظروا.